لوين قايمة هلأ سهيلة؟ لوين رايحة؟ بدي جيب أغراض، بتعرفي لازم نبلش نحضر لنعمل لها سفرة غير شكل، مو هيك؟ بس لا تنسوا القالب الجاتو اللي قلت لكم عليها. ني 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 ني. عمي مظفر، عمي مظفر. شو يا شو في؟ شبك؟ اللي جاية مو اختي جميلة؟ بلا هي. وليه؟ يا الله. بتعرف اذا بتفوت هلا وبتشوفهم جوا بربي هالمرة لتقتلهم هن الاثنين. انت روح لعند سهيلة فورا وخبر اولادها يجوا. إيه ماشي. روح روح كوت، خلي عينك على الدكان. اختي سهيلة، منيح اللي شفتك. خير شو في؟ شبك؟ اختي جميلة. شبها جميلة؟ طلعت من الحبس ورايحة على البيت. عن جد عم تحكي؟ ايه والله هلا شفتها بعيني جاية على البيت. وليه مصيبة إذا هيك؟ جميلة خانم، نورتي. بوجودكم. يعني بفهم ما بقى؟ ايه افرج. والله من كل قلبي فرحت انك طلعتي يا اختي. والله انت غالية علينا ومكانتك كبيرة. شكرا. فرحنا برجعتك. الحمد لله والف مبروك. صحيح انت لوين رايحة هلا؟ على بيتي. وينك لهلا؟ عند رفيقي. ليش ما قلت لي؟ شبكي اختي هلا؟ نيفين. شبكي خالتي، ليش عم تركضي؟ تعالوا بسرعة، امكن طلعت من الحبس. شو؟ شو في؟ جميلة طلعت من الحبس وهلا رايحة على بيتكم. مجد، مجد استناني، مجد استنوني، استنوني. أمانة لازمك شيء؟ خبز، سكر، مي، أي شيء. لا لا يسلم. رز، ما بدك شيء؟ يسلموا شكرا. طب هاتي عنك الشنطة، أنا بشيلها. لا يسلموا يسلموا، ما في داعي. ما بصير، أنا حابب أحملها. ما في داعي. لو سمحتي يسلموا إيديك، شكرا. لو سمحت أخي مظفر اتركني. أنت. أنا اللي بموت فيكي.